Nessun dorma, ma il mio mistero è chiuso in me. Vincerò, سنان ما عتروحه طقوا باكيت كلينس، سنان ما عتروحه طقوا باكيت كلينس، سنان ما عتروحه مصايب ما جزت مني يا لولا، مصايب ما جزت مني يا لولا، لحقتني دول وبيوت بغداد، مصايب ما جزت مني يا لولا، مصايب ما جزت مني يا لولا. كون الحروب تصبح بس بطماطة، قاذف خيار حتى سوي زلاطة، كون الحروب تصبح بس بطماطة، قاذف خيار حتى نسوي زلاطة. شو جابك يا بك هنا يا كبيري، شو جابك عحينا يا كبيري، هدي بك كبيري سحبتي دم كتيري، ما خليتينا ننام يا كبيري يا كبيري. Can't stop now, it's kicking my brain. Can't stop now, I'm losing my brain. Can't stop now, it's kicking my brain. Kicking my brain, kicking, kicking, kicking my brain. هلا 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 كلها تشتري بديها يا ريتها يا سكين، ابي عن رقي عالسكين ولا شيف طلع لي زين، كلها تشتري بدينا يا رقي يا سكين، يا ريتها يا سكين، بطيخي طلع احمر والرق طلع اصفر، خلى شاربي يفتر اهفي عالثلج جمار، يا ريتها يا سكين. عينا ليزر غداره ابو قاب ليشن على السياره، ابو قاب بالجو حرق طياره، ابو قاب للحرق راح العيون للمصايب خلصونا، الحرق راح العيون للمصايب خلصونا، حلوة عشرته حلوة عشرته حلوة عشرته حلوة عشرته، ادينا صار اليوم حلوة عشرته، ادينا صار اليوم حلوة رقصته، ادينا صار اليوم حلوة هزته، ادينا صار اليوم، حلوة عضته، حلوة حلوة عضته، حلوة حلوة عضته. هذا المحل اذا ما بي زباين اقلبه نراقيل من وراك. لا استاذ هسه يجوا، ليش مستعجل انت صاير عصبي؟ اي جتنا شلون؟ جانا احد؟ اي هلاو هلا هلا، هلا. شلونكم عيني؟ هذا الزبون اللي ادور عليه. هلا زبون. هلا الله بالخير زبون. هلا هلا عيني. شلونك؟ هلا لؤي، مو لؤي؟ لا زياد. هلا. هلا زياد. هلا زياد، شو صار حلو زياد؟ اشكرك. هلا حبيبي. يلا. شلونك زياد؟ هلا وعيني. شلون هلا. صحتك؟ هلا. هلا زيودي. شكو؟ حبيبي امرني. شنو؟ شو تريد؟ انا اريد كوافير. اي. كل شيء موجود بعد. كوافير، انت كوافير؟ كوافير وسشوار وعلاقه. okay. زين. جاكوزي ما تريد؟ جاكوز؟ لا، جاكوزك انت ما اريد، اريد جاكوزي مالي. جيب جاكوز وكلابتين من يمك. صار استاذي هسه. لا. ها. يعني داريش بيك هاي شو داري. شفرة؟ إيه. جيب لي الوصله. هاي الوصله. تدلل. كذب. شو- هلا بزيودي. هلا. قول لي وجناتك ناخذها خيط؟ اي، خذها بكيبل. شويه داري، هذا شويه نازك. لا، وش هذا ابوه صديقي. صدق؟ إيه. عافيه زيودي، عافيه. انت بالمتوسطه ولا بالاعداديه زيودي؟ اني اي؟ انا هسه بالسياحه. بالسياحه. عافيه زيودي، عافيه. بالسياحة. المي كان هنا وين؟ هذا المي، لا تتحرك انت. هذا المي. ما يريد نحسس انت مشي. اقول لك وش بيه؟ هو خطيه عينه. شنو عينه؟ واحد ضربه بمصياده وجت بالنص. ها. اي. بالنص. خطيه. يعني شنو عينه عنده وحده لو شنو؟ يا ريت وحده، اثنين هن ماكو. شنو؟ انت مالك شغله. لا عافيه، لا. لا، أنت زياد. لا عافيه، هذا اعمى. زياد. لا. لا انت. لا لا، ارجوك لا يحسوني. زياد. لا لا. احسن حلاق بالمنطقه. لك لا، عيني مو يذبحني. لا. زيودي. لك يذبحني بالموت. لا. ماكو. زيودي. لا، مو يذبحني. لا ما انت طيب. مو بالموت. لا لا، ماكو موت. لك مو هو اعمى. زيودي. لا تخاف لا تخاف، يلا نقع. لك مو اني اني. بالمي هذا وين؟ زيودي. مو على رقبته ينشل. لا حسوني. هسه اسوي لك بادي كير مو وماني شعري كير. صار رطب رطب رطب. بس ينشف، بس ينشف. هسه اسوي لك. انت شو يعجبك يا زينب؟ شو تريد يعجبك؟ انعال وخر انت. لا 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 تحكي زيودي. وكيح وكيح. لا تضرب. لا شو تريد؟ مو تبين يصير خدي حمراء. خدي حمراء. هذول جماعه زيودي يحبون السوا سبايكي. سبايكي؟ سبايكي. اقول لك شو ما عندكم بتسجل هنا؟ ها شو تحب يا اغاني تسمع؟ انا احب نانسي واليسا. مو قلت لك؟ يا اغنيه تعجبك. ما شخبط لخبيط. اي هو هم راح يشخبط الوجه كتب على اليوم. الحيط. اي خليك تنفس على الحيط وتبى بريس. ايه. هسه زيودي راح اخذ لك خيط قبل كل شيء. زين، شو يعجبك منين؟ ها؟ منين هو يعجبك؟ يحب الوجنات لازم حمراء. لا عمي هذا ما اريد. ليش؟ لك عيني مو اعمى ما أقول لك يشوف. هو راح يحرث هو، انت مالك شغله. لا عمي وين؟ يلا حبيبي يلا. رموشي رموشي. حبيبي زيودي زيودي. بعد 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 يلا حبيبي بعد بعد بعد. كافي صارت حمراء. يلا يلا. لا لا حبيبي وين؟ لا لا حبيبي خاطر. زيودي. خاطر. زيودي اهدى اهدى حبيبي، اشوف ايدك فيها شعر. كافي كافي حبيبي. ايدك فيها شعر زيودي. شنو؟ تحب اسوي لك اياها؟ مو هاي الشيره هلا مغشوشه، حطها منها تطلع بغير مكان. لا هسه اجيب لك من نعوش خوش شيره عندهم. اجيب شيره لو داطله وياهم. لا بلا داطلي بس شيره. تدلل. اي بس بقلم وتروح. لا ما ها؟ تخاف ابغى يمك ما عندي شيء. إيه. لا الششوار. ما اريد، ما لحمه لا ما تدوني عمري. دقيقة وين؟ دقيقة. دراي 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 لك عيب تعال اقعد. بس ايش اصور لك فدوه. مو بس عشان أشصور. لك يا دريد، دريد ممنون اسقطك والله وروح امي اسقطك. يعني انت مو زياد؟ لا جبوري. استاذي. كنت موتي يا حلوة يا بطة. ألو؟ كنت موتي يا حلوة يا بطة. ألو؟ حلو حلو. كنت. اقول ماما. عيون ماما. قولي لي بايش الورق اليوم؟ ورق. اي. يمكن سمعت 130. 130؟ اي. صاعد. اي صاعد. بس انت ايش عليك بالورق؟ ما انا اريد انزل للمعارض. اي وش عندك بالمعارض؟ اكو حجله تكبب صاحبها يشتغل بالروضه تخبل. عاجبتك؟ اي. انت وين والمعارض وين؟ اشرب ماما اشرب. اشرب. وصل. اجا بابا اجا. روح افتح افتحوا. سعدون سعدون ايش بيك؟ سعدون اجاني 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 منو؟ ايش بيك؟ اجاني رحت مع من الشباك عمو من الباب انت من شباك المطبخ. ايش ياكو؟ رحت هناك اجاني شفته. كلب لحقك؟ لا مو كلب. شنو؟ وشيش طويل. اي اول حرف منه. ها؟ شو يريد من عندك؟ شو يريد؟ ما ادري شو يريد. ليش شيش طويل فيلم طويل. You speak English؟ ها؟ في ايه؟ يا English. اجاني اجاني اجاني. اكو شي جوا؟ عنده جالي اجيب لك اينو؟ اكو شي جوا؟ لا ماكو. بيقول ايه؟ سعدون يقول لا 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 هاي تنتل هاي تنتل. لا هي كهرباء البنكه خب ما توقع. لا ما توقع. ما توقع. الحايط خب ينتل. لا ما ينتل. لا ما ينتل. ما ينتل. انت بيش مرض؟ لا ما بيش مرض. بس هذا خطير. هو سعدون. اي وانا ما اعرفش جاي يخطب ولا جاي يخاف، انا مش فاهم. سعدون بس خليك كذا. سعدون فهمني اقعد. هو ده سعدون؟ سعدون اللي قلت لك عليه جاي يخطبني. ده مطارد يا بنتي، جاي خايف قلقان. ما اعرف بابا اليوم ايش بيه، ما اعرف. مخطوف. ما اعرف. سعدون ايش بيك اليوم؟ حظي هذا. لا اجاني انت حبيبي ما فيش حاجة ما فيش حاجة، انت هنا في امان. ايه وفي بيت العائلة. استرخي. هذا اخوك؟ اخويا. هذا اخوك؟ اخويا. اي ملقح ملقح هو؟ اخويا ملقح من زمان اكيد. هذا ابوك؟ اي بابا. يا ابوك. اقعد. كل ساعة جالي جالي. هذا ابوك وهذا اخوك وهذه وليلتك مش فايده. ايه اللي جالك؟ عنده جالي اجيب له قرص نعناع؟ لا ده عايز فنجان قهوة كده رايق يهدي اعصابه وزي الفل. ايه ده يا ابني يا حبيبي؟ في ايه؟ متخيل ايه؟ حاسس بايه؟ ايه اللي في حد بيطاردك؟ ايه شفت واحد جاني هيك هو لابس هيك راسه كبير وكله شعر. كله شعر؟ اي منه اصلع وكله شعر، شعر كان لابس بدي مال غوريلا وعيونه حمر ونطاط كان دعاول. عنده كرش وعيونه نطاط. اي ولابس دنداشه. يا لهوي. اي دنداشه مخططه. انت ايش عليك بيه؟ ده بيجري وراك يعني؟ اي يجري وراك. عاوز ايه ده؟ ايش ما ادري انه انا ادري ايش عايز؟ ده عايز حلم ولا بعلم يعني؟ ها؟ بالحلم لو هسه هو جاني عمي جاني منك شفته. يعني انت دي احلام يقظه وانت مستيقظ وحلمت هذا الحلم؟ مو حلم، هسه شفته انا، هسه شفته. شفته؟ اجاني اي اجاني. اقول انت شفته لو خشمه؟ ها؟ شافه. بص على الباب شوف في حد. بص على الباب واطلع بره واقفل الباب. خلص راح يروح يشوف ماكو شيء. اقعد. كل ما نخلص من حد يبقى ده نعمه. سعدون اقعد فضحتني. اهدى يا سعدون، مش ده سعدون؟ مش حد احسن من حد. انت جيت؟ ماكو حد بره. اقعد امرنا لله، ليلة مش فايته. خلاص ماكو حد يا حبيبي. ماكو حد. هسه اسوي لك كاسه ليمون. اقعد يا سعدون، ما فيش داعي يا ابني للقلق. اقعد. بس شخصيته راكده. هو عنده حاله قلق دي بتيجي من الوراثة. يعني ابوه قلقان، امه قلقانة، ستة قلقانة، تيزه اللي هي احنا بنقول تيزه يبقى تيزته قلقانة، حبوبته احنا نقول كله، بس هو كل تيزاته قلقانة. انا عندي قلقه واحدة احطها بقلبه واخلص منه. لا ما تحطهاش بقلبه ولا حاجة. بابا خلينا ندخل بالموضوع. سعدون ندخل بالموضوع. بنوتي بتعزك قوي وبتقول انك انت. ايه انا جاي اخطبها، جاي اخطبها، ايه جاي اخطبها. ما في حد والله. ها؟ ما في حد، احنا كلنا من العائلة. بتدور على ايه؟ انا جاي اخطبها. اهلا وسهلا. اهلا اهلا. إيه؟ اهلا. تقبل؟ ها؟ تقبل؟ مش مسألة تقبل. ايه تقبل هسه فاطمة. ايوه اقبل، بس انت اجيب الشحاطه. انت بتلاقيهم فين؟ بتجيبيهم منين؟ تقبل؟ سعدون الله يهديك يا ابني، اقعد كويس، اقعد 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 وارتاح كده. لا هيك قاعد انا مرتاح. بتشتغل ايه يا سعدون؟ ها؟ بتشتغل ايه؟ خواف؟ اني؟ قلقان. كاسب كاسب كاسب؟ ايه ما شاء الله، يعني بتكسب كويس يعني. ايه. طب الحمد لله. الحمد لله. يعني انا بدي لك بنتي الوحيدة. ايه دي قلبي، يعني انا بدي لك قلبي يا حبيبي. إيه؟ يا بابا. والله عايز راجل يعني حمش. مش خايف. يا ريت تاخده معاها يعمل اي حاجة بس. بتقول يا بابا؟ لا يعني قصدي تروح تبارك الزواج السعيد ده، انا فرحان بيك بشكل يجنن انت وامك. عمو انا بدي اخطب بنتك. ها؟ اخطب حبيبي. ايه اخطب واطلب ايدها. ها؟ تطلب ايدها؟ ايه اطلب ايدها. الاثنين؟ بس اقول لك حاجة. نعم. يعني اختي لسه بتدرس. ايه؟ يعني تعال لها بالفرصه، يعني مش هسه. شوف كلام الشباب. ده مش خطيب ابو بيس. انا اريد. ايوه. لا بابا، لو ما اسكت انا راح اتعزك اداء. يلا. ناقصين سرعة. اهدى يا حبيبي اهدى. راح اروح انا. ايش بيك؟ وين؟ okay. وين تروح؟ هتقلع البنطلون؟ لا سيب البنطلون. لا لا، نخرط، قام يخرط البنطلون. ماكو شيء، ماكو شيء. قام يخرط. من الخضه. خذوا بقى. بابا لا تخليه يروح، الله يخليك. لا لا. خذوا برا وهيئة. هو تعبان وعاوز يقلع البنطلون. قال له فمين عاوز يضرب بنتي؟ بابا. انت بتلف في الشارع بتنقي اي واحد اهبل وتيجي عشان نخطبك يا بنتي. بابا ايه؟ بابا. ايه؟ بابا امي لا تضحك. بابا تسمع؟ انت ما تتجوزيش خالص. ايه ولو ضايجين، بس حبيت اسولف لكم سوالف السنين. فد يوم انا كنت سهران بالليل، انا وصديقي عمران، واسمع لك واحد يقول لك اوقف جبان. اباوع على صديقي عمران، لقيته خاتل ورا الدكان. قلت خلي اشوف هذا البطران عليه من جبان. يما حسوني شدي كفي. قال لي لكاني علوان. هو قال علوان ووجهه قام ينطي علوان. رحت يمه قلت له خيك شو تريد مني علوان؟ كان يقول لي بلا اللواقه وذب الجزدان. هو قال لي ذب الجزدان، وكان اصمته بوكس على الاذان. كومته بالمكان، راح يبكي. قال له اخويا ترى انا اسف، غلطت بالاسم والعنوان. شنو رايكم بهاي السالفة؟ يما حسوني جدي كذب. مو صوتكم. استاذ، وبعدين هاي شغله الجمال مالته انا كلش مأذيتني، يعني هو ايش اوصف لك اياه؟ يعني فاكهة حلوة، لا لا، القمر لا احلى من القمر، صينية يعني حلويات لا، مربى لا، ما اعرف شو اوصف لك اياه، عسل احلى من العسل استاذ. هو يا هو زوجي. ايش بيه؟ حلو. حلو؟ اي. صار لي ساعة تسولفين زوجي حلو وزوجي وسيم، هو يطلع بعدين زوجها كأنه عصارة مال بلسنين. ادري حلو بس ايش بيه مسودن؟ لا لا شنو مسودن؟ لا ايش بيه؟ يعني هو البنات رزم عليه مثل الذبان. ما يسبح غير ما يسبح. لا لا مثل الذبان. لا لا بالعكس. ما يسبح. نظيف استاذ، باليوم يسبح مرتين. طبعا زوجته بطشه ما يسبح مرتين. دول قلبك. بس يعني من جماله، وانا بطبيعتي كلش اغار عليه، احبه. زوجي يريدون ياخذوه من عندي، يعني اوقف مكتفه؟ لا ما يصير، لازم احنا نتعادل. انا هسه شو تريدي؟ قولي لي. اريد بويه شو تريدي؟ استاذ العد انا من وصفوني قالوا لي تعالي هذا يعني كل شيء اللي تريدين يسوي لك اياه. إيه؟ انا اريد اصير مطربه. قولي لي تريد تصير مطربه؟ ليش؟ بخدمتي. قول لي ليش؟ ليش؟ اسالني قول لي ليش؟ ليش؟ حتى نتعادل. اثنيناتنا اي اثنيناتنا نتعادل، هو حلو وأنا مطربة. حيكون أنا مشهورة. هجم بيتك يا العدلة. دوقف خلي رجل على جنب، ما أقدر. رجلك صايرة ما صايرة. ما صايرة رجل على جنب واحد يطق. متلوح. اي متلوح. فأنا أريد أصير مشهورة حتى يكونون عندي معجبين، وهذا هو هم يقوم هيك يغار، مو بس أنا أفلفل هيك من الغيرة. الله. يعني شو تريدين أغنية؟ اي عليه؟ صوتي يخبل. أي. okay. يعني هو حلو؟ اي حلو. اسمع. يا حلو يا مخليني يا اللي بنار الاجر كويني، تسمح في يوم يا جميل وراعيني يا عيني، من كتر الشوق عليك ما بنا. يا حلو لك يا مخليني يا اللي بنار الهجر كويني، تسمح في يوم يا جميل وراعيني يا عيني، من كتر الشوق عليك ما بنام. شو شو تريدين بعد؟ هي الاغنية حلوه. بس اني طبقه صوتي سبرانو. وبعدين هاي اغاني يعني ثقيله، وانا ثقيلة يعني ما نتراهم. صحيح. هاي الاغنية بيها شحوم. وانا بيها شحوم، يعني تقلد علي استاذ؟ لا ما مقلد، ترى ما خلينا مقلد. عبالي احب الردح ردح. يا طابق الاول ما اقدر اصعد. ها؟ الاول لو طابق الثاني ردح. لا اي والله. يعني ايش قصدك؟ ترجعين من المطبخ ما اشوف اني نفسك بالطابق بغرفه النوم هي منزل ما جو. اي يلا. انا عرفت كذي. اقول لك زوجك حلو كلش، يشبه الجنبده. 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 اي وصفته صح، يشبه الجنبده. جنبده. جنبده. الله راح اسوي لك سيقاه. اي سيقاه شلون جنبده؟ اي عفيس جنبده. فدوى قلبك. هو هذا اللحن انا دائما اسوي استنسخه. اي شو اسوي؟ جنبده. مليت حتى من الاستنساخ. جنبده. سيقاه. ايوه لك جنبده. جنبده طالعها لحيله، طالعها لحيله. جنبده لك جنبده. جنبده لك جنبده. جنبده اطالعها لحيله. جنبده اطالعها لحيله. جنبده وعيونه عيونه. جنبده او ريحه ريحه. جنبده او الريحة ريحه. جنبده او عيونه عيونه. جنبده او طوله طوله. جنبده او طوله طوله. جنبده او عيونه عيونه. جنبده جنبده راح جنبده جنبده. شعر شعر. عرسها عرسها. جنبده جنبده. قلبك استاذ، انا هسه كلش مرتاحة. راح اطق، انا راح اطق. شنو؟ راح اطق. راح اطقيك؟ اي راح اطق. بس انا احنا عايزين طقيك. اقول لك بس اريد اسالك سؤال. اسال. انت لاصقه ولا مفخخه؟ شو ما شايف شيء ابو ثرب؟ ما بيدك شيء؟ بدي اجيب النظارات. بيب بيب. هسه وقتك انت وخليت عصامت وما جلست من عندك، شنو؟ لك اي بابا اليوم راس شهر راح اقبض فلوس من هذا الغبي ابن الغبي. اي يلا يلا حضروا نفسكم. يلا. مرحبا. السلام عليكم. الو. شلونك اليوم؟ ليش؟ يعني قصدي متهيئ للدراسة؟ ايه. عافية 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 عافية. شوف اليوم جايب لك دروس كل السهلة وراح تعرفها وما بيها تعب. زين عيني؟ ايه. زين عافية حبيبي. دعبوا اليوم من ولا الله من ولا الطلاب. الدم. العفو. ايه صحيح. شوف ابني باوع، اليوم درسنا كل السهل. إيه. اليوم الكتب كلها لي. اي كلها لك. اي وابوي ما انقرا الكتب انه ما تريد. ما يخالف ما يخالف ابنك يعني يلا ما علينا. المهم شوف السؤال بالجغرافيا. إيه؟ تعرف شنو الجغرافيا؟ لا. يعني الجغرافيا المكان اللي احنا قاعدين به، شو اسمه؟ إيه؟ مثلا هسه حضرتك قاعد وين؟ على الكرسي، وهذا اسمه ميز، هذا الموقع الجغرافي يسموه. زين؟ سؤال كل السهل كل السهل. إيه. اني وانت وبابا وبابا وماما. إيه؟ زين كل وبيتكم كلتنا وين قاعدين؟ الحيور. اي عافية صح، حيور. زين حيور قاعد المحيط به شو اسمه؟ اكو بلد قاعدين به كلتنا، احنا شو اسمه البلد؟ اكبر من هاي حيور. اكبر من حيور. اي الشعب. عافية عافية دعبول عافية. زين احنا كلتنا قاعدين بهذا المكان، ماما وبابا ومنطقتكم حيور، وقلت انت الشعب، شو يسموه هذا البلد اللي احنا قاعدين بيه؟ اكبر من الشعب؟ اكبر من الشعب. نعم عافية. الرصافه. اي عافية، الرصافه والشعب قاعدين بموقع جغرافي، شو اسمه هذا الموقع الجغرافي؟ يعني يسموه البلد، شو اسمه البلد هذا اللي قاعدين بيه احنا؟ اكبر من الرصافه؟ اكبر من الرصافه. اي بغداد. اي ابني بغداد. الله، العاصمة بغداد. البلد هذا عاصمته بغداد، البلد كله شو اسمه؟ ما ادري. سهل ابني، سهل ابني، لك سهل والله سهل. البارحة كان ببالي. البارحة كان ببالك. اسمه العراق. لا بشرفت. اي العراق، اسمه تدري؟ غير تدلي. اسمه العراق بابا. والله اسمه العراق. هذا العراق. اقول لك انت. نعم. انت تطول على هالسالفه هاي، انت عصبي. انا قلت لهم دفن شو اسمه حفروني. قلت لهم حفروا لك؟ اي حفروا لي. عندي ارقام مال الدفانين كلهم. ليش؟ مو انا اصرف مدرسين هواي مو انت. اي طبعا طبعا. إيه ما شفنا نقابة المعلمين يوميا منزله نعي. إيه زين ابني عوفنا هسه، عوفنا يا اخي، عوفنا. ابني ركز ويا العراق. إيه؟ العراق بلد. إيه؟ بلد حلو. إيه؟ ومشهور. إيه؟ شيء مهم. إيه؟ بشغلتين مشهور بيهن. اثنين عرفتهن. شنو هي؟ البني والمزقوف. البني والعراق مشهور بالبني والمزقوف. ايه اي صح. هم عافية دعبول العافية، هاي نص السؤال جاوبته. إيه؟ صح. هذني. إيه؟ البني والمزقوف. إيه؟ وين يعيشن؟ وين يسبحن؟ وين؟ بحوض بيت بكريين، عندهم مطعم بالدراده. زين okay، حوض ابو كريم بالكراده. إيه؟ زين ليش انت هم تروح هناك للكراده؟ إيه؟ ها؟ ايه اروح. شو تسوي؟ وين؟ هناك ابو نواس هم تروح؟ ايه اروح بس لا تدول. إيه. المهم عوفنا دعبول، ركز وياي. عافية عافية دعبول، عافية دعبول. العراق بانهار. عيب عيب. شنو؟ عيب انت. شنو؟ عيب تجيب طاري انهار. اي ابني ايش عدت وياها؟ العراق بي انهار بنت خالتي ايش عدت وياها؟ لك يا بنت خالتك، يا بنت خالتك انهار، يا بنت خالتك. اضربني اضربني. عيب ابني. انهار العراق مشهور بانهار، انهار العراق فيه. إيه؟ وبنت خالتك الله يستر عليها. ما ادري انت قلت انهار. الله يستر على بنت خالتك. ابني وركز وياي. إيه؟ العراق بيه انهار. إيه؟ زين. وبنهرين مميزة العالم كله يعرفها. شنو هي النهرين هاي؟ استاذ الشبوط والبلعوط. بلعوط؟ اكو سمك اسمه بلعوط؟ اشرح لي بالله شنو البلعوط، اعطيني معلومة. هذا كنت شبوط. اي لا البلعوط شنو؟ سمك. البلعوط سمك. اي يعيش عندنا بالعراق. اي بالعراق بلعوط. شوف استوى الفيسبوك بالعالم خربط كل المعلومات. لك ابني العراق بنهرين مشهورة، ببلعوط وبسلج وبهذا شو اسمه قلت عليه قطان. وبمزقوف. شو اسمه هني؟ استاذ انت ذكرتني هذا يغني هذا على السمك. عافية. إيه؟ بأغنية. إيه. عمي يا صياد السمك قل السمك بيش، قل السمك بيش، قل لي. هذا هاي الأغنية لك ابني. عمي يا بياع الورد وين؟ يا ورد استاذ، مو هذا طلع كسر يا ورد وياك الورد، هسه كله سمك، قلبه سمك ومو صارت توب. عمي صياد الفجل قل لي الورد وين؟ لك وين اكو شيء؟ لك خبر لك ابني جاوبني جاوبني. استاذ يا اي النهرين. اي نهرين. شو اسمهم بالعراق؟ نهرين؟ اي شو اسمهم؟ يسبح بيها شيء؟ يسبح فيها شيء طبعا. إيه؟ البشر يسبح. إيه؟ لكن السمك يسبح. إيه؟ اثنين؟ اثنين. مرات اكو غير السمك هذا قلنا عليه شبط وقطان وبني، واكو سمك صغير شو يسمونه؟ عافية. شو يسمونه؟ زمور. ايه هو هذا. شو اسمه؟ شنو؟ الزو. زو. ايه؟ ور. زور. واي. زور. ايه. ايه. الله لا ينطيك. تدري زوري شنو؟ شنو؟ سمكة قاصر. طيب تازه. ايش قد تقرط الخاطر الله. دير بالك لا اقرطك. هم يلا ما اريده ماما. ما احبه. لا ما احبه. طيب. قلت له؟ اقول طيب. قلت لك ما احبه. لا تعيط. شو تريد؟ احب العطروزي. بعد ما نحسب السوق. زين اجيب المميه. جيبي المميه وروح سوي دجاجيك. ورام برا سرا دبران سراوین. خدا حافظ. شوا بردسار سرام برا سرام برا. سبزی ولک سبزی احسن اکلیانوس. احسن اکلیانوس. سبزی سبزی تبكيني وعلى يا ضيم. ابزي احسن اکلیانوس ورا پردران. احسن اکلیانوس. سبزی تبكيني ولك تبكيني وعلى يا ضيم. ابزي ابزي سب عمي وسب خالي وسكتنا يريد سبزي ولك تريد سبزي. سب عمي وسب خالي سكتنا يريد سبزي. بس العتب مو عليك، العتب عالسبزك علي. أكل الصاهون من غصبا علي ضرو ترى تمسلت. اكلوا. ايش خبصتنا؟ مو تنادل؟ ما تاكل؟ جيبي. اكلوا. Nessun dorma, ma il mio mistero è chiuso in me. Vincerò, vincerò. خله خله خله، كلها تشتري بالدين يا رقي يا سكين. ابي عن رقي عالسكين ولا شفت طلع لي زين، كلها تشتري بالدين يا رقي يا سكين، يا رقي يا سكين. بطيخي طلع احمر والرق طلع اصفر، خلى شاربي يفتر اهفي عالثلج جمار.